عن جد هن بيعصبوا؟ يعني ما بيعملوا شيء، ما بيقربوا على لا ما يحكي، ما انا طعميه وانا احلبها. ما تحكي لا. بس مع الغرب. طيب اذا كان حدا غريب ما بيعرفه؟ لا ما يحكي، لا ما يعمل شيء. من داخل القنيطرة وتحديدا من داخل قرية الهجة. بأول زيارة لنا القنيطرة حبينا نصور لكم هالمحافظة الجميلة يلي كثير عالم منهم أنا ما بيعرفوا كيف شكلها، كيف عايشين عالم فيها، جمال طبيعتها وجمال خضارها والسدود اللي فيها وخيراتها. السلام عليكم. يعطيك العافية. الطريق كله حجر، تعبت لوصلت. فيني اقعد هون؟ لا لا خليكي قاعدة. طيب وانتي وين تقعدي؟ بدي اقعد جنبك. هون؟ كيفك، شو الاخبار؟ الحمد لله، الله يسلمك. شلونك؟ الحمد لله بخير. الحمد لله. حضرتك من هون؟ ايه من القنيطرة. من القنيطرة، من وين من القنيطرة؟ عين الباشا. نحن وين هلا؟ بعين الباشا. هلا احنا بعين الباشا؟ ايه. مو بالهجة؟ لا الهجة تحت. قالوا لي بالهجة، أنا قلت من داخل الهجة. لا هاي هذيك تحت السد. تحت السد، ايه يعني هون قريبة. ايه. كيف الوضع هون؟ الحمد لله ماشي الحال. حضرتك شو بتشتغلي هون؟ أنا رعيت بقر، أرعى بقر. قد ايه صار لك؟ فينا نقوم نتمشى نشوف؟ نعم. شوف المنطقة ونقوم تحكي لي؟ ايه. ايه تفضلي. قولي لي، اسأليني. قد ايه صار لك راعية بقر؟ أنا صار لي شي 20 سنة. 20 سنة؟ ما شاء الله. المنطقة؟ ايه بعين الباشا. ايه. وشو تغير بعين الباشا من 20 سنة لهلا؟ طيب شيء كثير. احكي لي. اللهم صل على سيدنا محمد. احكي لك انه صار بحركة عمار، بناء بيوت. اسمه اللهم صل عليك يا محمد، تربية الحيوانات صارت احسن. شو بدي اقول لك بعدين؟ كيف شايفة السنة الخير؟ الحمد لله مع المطر؟ الخير الحمد لله، الحمد لله الخير الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. احسن من السنين الماضية. هلا هذا الشيء اكيد واضح. ايه نعم. كيف برأيك ممكن يأثروا المطر السنة على قنيطرة أو كل المحافظات السورية؟ إيه الحمد لله والله الخير عام، والمزروعات أحسن. الشتوي والصيفي أحسن. إيه. حتى على الحيوانات. تفضلي ممكن نمشي شوي؟ هون هاي المي شو سد؟ هاي سد الهجة. سد الهجة؟ إيه. كيف كان بالسنين الماضية هيك؟ ما في مي، كان فاضي. كان فاضي؟ ايه ما في، فاضي. إيه.